السيد عطاوه الكفار، ردها ليهم، قال لهم انا بغيت نخدم، انا diplômé، انا عندي الشواهد ديالي، انا قريت حتى عييت، انا تقولبت، انا صدقت وتيقت دوك الوعود ديالكم ودوك القوانين ودوك الحقوق ديالي، لا قريتي غادي تخدم. هذاك القلب الكبير اللي تقول به بزاف ديال الشباب المغاربه، وحاليا راهم مشومرين ومعطلين، وجيوش منهم، عدد منهم، انا منهم، بزاف ديال الشباب اللي تنعرفهم ما خدامينش، لانه المنظومة التعليمية ديالنا ببساطة ما عندها هدف، ما كتديك الوالو. والدليل انه كاين عندنا جيوش ديال الناس اللي عندهم شواهد عليا معلقينها، يعني دوك الشواهد ما تيديهم لحتى حاجه، صافي غير تتشدها وصافي، غير بمسمى انه عندنا جامعات، عندنا مدارس، عندنا، ولكن ما عندهاش هدف، لا تمكنك من ولوج سوق الشغل. صافي، السلام عليكم. يعني المشكل فيكم اذا كان داك الشيء اللي كتقريونا ودوك الشعب اللي دايرينهم ما كتخولناش اننا نمشيو نخدموا، اذا هي شعب فاشلة وهي منظومة تعليمية فاشله. هذا السيد تعتقل لانه رد الكفه، وفاش خرجوه عاوتاني جا تيواصل المسار النضال ديالو، الاحتجاج ديالو، اللي شحال من واحد غير الظروف والطرف ديال الخبز ولانه مزير وما لقى ما يدير، وما راه جيوش ديال المعطلين غيخرجوا غيطالبوا بالحق ديالهم الدستوري في الشغل. جا تيواصل المسار ديالو، المعركة ديالو، واذا به تيصيفطوا ليه واحد المقدم، داك المقدم تيصور فيه، تيستفزو، تيدور به، تيقرب ليه نيت حدا فمو، واذا به تيوقع واحد الحديث، واحد الاصطدام هكا خفيف، وطاحوا بجوج. مشى المقدم دار شهادة طبيه. شكون اللي عطاه شهادة طبيه؟ الله اعلم. على حساب ما قالت الزوجة ديال محمد الوسكاري تعطاتو شهادة طبيه. هذيك الشهادة الطبية عوض ما يمشي ويحققوا شكون اللي عطى لهذا السيد، لهذا المقدم، شهادة طبيه، لانه الصدام ولا ذاك الاصطدام اللي شفناه كامل في الفيديو اظن بانه لا يستدعي انك تعطاك واحد الشهادة الطبيه، وحسب المتعارف عليه باش انها توجب الاعتقال خص الشهادة الطبية تكون فيها 21 يوم ولا اكثر. اذا عوض اننا نشدوا المقدم ونشوفوا شكون اللي عطاه الشهادة الطبيه، تشد المواطن diplômé اللي عنده الشواهد ديالو وواقف قدام البشويه ويطالب بحقه في الشغل. بغيت نخدم، انا قريت، انا تيقت الكذبه، انا من الصغر ديالي والديا خوتي كلشي كيتحرق، سير للمدرسه، اجي للمدرسه، شري الكتوبه، المقرر ما المقرر، سير للجامعه، سير للحي الجامعي، قراها ال cours راه ال cours، قرا، حفظ، دير دير دير. في الاخر تتشد هذاك الدبلوم تتعلقو. السيد ما عجباتوش هاد الخدعه، السيد كيشوف بانه كيتسال انه يخدم بما انه مشى في واحد المسار اكاديمي حتى شد واحد الشهاده، اذا هو كيتسال الشغل، عنده الحق في الشغل. اذا الجواب ديال هاد الناس على المطالبة بالحق في الشغل هو الاعتقال، بينما الجواب ديالو الحقيقي ديال هذا السؤال اين حقي في الشغل هو توفير الشغل. ولكن يقول المثل الامريكي: اذا كان سلاحك الوحيد هو المطرقة فستظن بان كل البشر مسامير.